اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. بسم الله لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله. ولا يصرف الشر والسوء إلا الله. ما شاء الله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله. اللهم يا حي يا قيوم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم السبيل يسرا. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. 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 إن الباطل كان زهوقا.
إن الباطل كان زهوقا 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 وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل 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 فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم السحر إن الله سيبطله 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 سحر التعطيل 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 إن الله سيبطله بسم الله الشافي أنقيكم من سحر التعطيل بسم الله الشافي أنقيكم من سحر التعطيل بسم الله الشافي أنقيكن من كل عين معطلة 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 بسم الله الشافي أنقيكم من كل عين معطلة بسم الله الشافي أنقيكم من كل عين معطلة بسم الله الشافي أنقيكم من كل عين معطلة حسبنا الله ونعم الوكيل على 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 من تسلط بالتعطيل حسبنا الله ونعم الوكيل على من تسلط بالتعطيل حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم السحر حسبنا الله ونعم الوكيل على جن عاشق تسلط بالتعطيل حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم السحر تسلط بالتعطيل حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم السحر تسلط بالتعطيل حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم عين التعطيل حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم العين حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم الحسد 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 حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم العين حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم العين حسبنا الله ونعم الوكيل على خادم العين حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين معطلة للنكاح حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين معطلة للنكاح حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين معطلة لخطبة النكاح حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين معطلة حسبنا الله ونعم الوكيل على عين معطلة حسبنا الله ونعم الوكيل على عين معطلة حسبنا الله ونعم الوكيل على عين النساء حسبنا الله ونعم الوكيل على عيون النساء الله أكبر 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 على عيون الرجال الله أكبر على عيون الرجال الله أكبر على حسد الرجال الله أكبر على حسد الرجال الله أكبر على حسد الرجال الله أكبر
على حسب الرجال الله أكبر على حسب الرجال الله أكبر على حسب الرجال الله أكبر على عيون الأقارب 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 بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا يصرف الشر والسوء إلا الله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله أنقيكم من كل عين معطلة لا حول ولا قوة إلا بالله أنقيكم من كل عين معطلة بحول الله وقوته أنقيكن من كل عين معطلة بحول الله وقوته أنقيكم من كل عين معطلة بحول الله وقوته أنقيكم من كل عين معطلة بحول الله وقوته أنقيكم من كل عين معطلة بسم الله تبطل كل عين على الرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين أصابت في العمل والرزق بسم الله تبطل كل عين حاصلة في الرزق والمال بسم الله تبطل كل عين حاصلة في الرزق والمال بسم الله تبطل كل عين حاصلة في الرزق والمال بسم الله تبطل كل عين حاصلة في الرزق والمال تبطل كل عين حاصلة في الرزق والمال بسم الله تبطل كل عين حاصلة في الرزق والمال لعنة الله ورسول على جن خادم السحر لعنة الله ورسول على جن خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على كل جن عفريت خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على جن عفريت خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على جن مارد خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على جن مارد خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على جن مارد خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على جن مارد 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 خادم السحر التعطيل لعنة الله ورسوله على عين العاشق المعطلة لعنة الله ورسوله على عين العاشق معطلة لعنة الله ورسوله على عين الجن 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 معطلة أعوذ بالله من الشيطان
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السحر هذا ولا يفلح الساحرون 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 بسم الله تحل كل عقدة للتعطيل بسم الله تحل وتفك كل عقدة للتعطيل بسم الله تفك كل عقدة للتعطيل بسم الله تحل كل عقدة للتعطيل بسم الله تحل عقدة سحر التعطيل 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 الله أكبر على كل عين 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 وحسد الله أكبر على كل عين وحسد الله أكبر على كل عين وحسد الله أكبر على كل عين عطلت الزواج الله أكبر على كل عين عطلت النكاح الله أكبر على كل عين عطلت النكاح الله أكبر على كل عين عطلت الوظيفة الله أكبر على كل عين عطلت النكاح الله أكبر على كل عين عطلت النكاح الله أكبر على كل عين عطلت الدراسة الله أكبر على كل عين عطلت الدراسة الله أكبر على كل عين عطلت الدراسة الله أكبر على كل عين عطلت الرزق والدراسة الله أكبر على كل عين عطلت الرزق والعمل الله أكبر على كل عين عطلت الرزق والعمل الله أكبر على العيون المعطلة الله أكبر على العيون المعطلة الله أكبر على العيون المعطلة الله أكبر على الحسد الشديد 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 الله أكبر على الحسد القديم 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 الله أكبر على حسد الجن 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 الله أكبر على عين العاشق الله أكبر على عين العاشق الله أكبر على عين الجن بسم الله تخرج العيون المعطلة بسم الله تخرج عيون معطلة بسم الله تخرج العيون المعطلة بسم الله تخرج العيون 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 المعطلة بسم الله تخرج العيون بسم الله تخرج العيون بسم الله تخرج العيون بسم الله تخرج العيون تخرج العيون بسم الله تخرج العيون من الوجه والجمال بسم الله تخرج العيون من الوجه والجمال بسم الله تخرج العيون من اليدين تخرج العيون من اليدين بسم الله تخرج العيون من العقل والدماغ بسم الله تخرج العيون من العقل والدماغ تخرج العيون بسم الله تخرج العيون بعزة الله تخرج العيون بلا إله إلا الله بشهادة أن لا إله إلا الله تخرج العيون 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 بلا حول ولا قوة إلا بالله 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 تخرج العيون
العيون بلا حول ولا قوة إلا بالله تخرج العيون بلا حول ولا قوة إلا بالله تخرج العيون بلا حول ولا قوة إلا بالله تخرج العيون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن مع العسر يسرا إن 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 مع العسر يسرا. بسم الله يرقيكم من سحر تعطيل الأرزاق بسم الله يرقيكم من سحر تعطيل الأرزاق بسم الله يرقيكم من سحر تعطيل الدراسة بسم الله يرقيكم من سحر تعطيل الدراسة بسم الله يرقيكم من سحر تعطيل الدراسة بسم الله يرقيكم من سحر التعطيل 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 بسم الله يرقيكم من سحر التعطيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. فانقلبوا بنعمة من الله فانقلبوا بنعمة من الله فانقلبوا بنعمة من الله فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. بسم الله تبدل كل عين بسم الله تبدل عين بسم الله تبدل عين حاسدة بسم الله تبدل عين قديمة بسم الله تبدل عين قديمة بسم الله تبدل عين قديمة بسم الله تبدل كل عين تابعة بسم الله تبدل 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 كل عين تابعة بسم الله تبدل كل عين تابعة بسم الله تبدل كل عين تابعة بسم الله تخرج كل عين حارة بسم الله تخرج كل عين حارة بسم الله تخرج كل عين حارة بسم الله الشافي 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 تخرج كل عين حارة. اللهم اخرج عيون الجان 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 اللهم اخرج نظرات الشياطين اللهم اخرج نظرات الشياطين اللهم اخرج عيون الجان اللهم اخرج عيون الجان ونظرات الشياطين اللهم اخرج عيون الجان ونظرات الشياطين اللهم اخرج عيون الجان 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 اللهم اخرج كل عين عطلت النكاح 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 اللهم اخرج كل عين عطلت الرزق والمال اللهم اخرج كل عين عطلت الرزق والمال اللهم اخرج كل عين عطلت الرزق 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 اللهم اخرج كل سحر ماكول ومشروب للتعطيل اللهم ابدل كل سحر ماكول للتعطيل اللهم ابدل كل سحر ماكول للتعطيل
اللهم أبطل كل سحر للتعطيل، اللهم أبطل كل سحر معقول للتعطيل، اللهم أبطل كل سحر معقول للتعطيل. بسم الله يبطل كل سحر في البطون للتعطيل، يبطل كل سحر في البطن والمعدة للتعطيل. بسم الله يبطل كل سحر في البطن والمعدة للتعطيل. بسم الله يبطل كل سحر في البطن والمعدة، يبطل كل سحر في البطن والمعدة. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطن، إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطن، إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطن. بسم الله يبطل كل سحر في البطن والمعدة، يبطل سحر التعطيل في البطن والمعدة. بسم الله يبطل كل سحر بكلمات الكفر، بسم الله يبطل كل سحر للتعطيل بكلمات الكفر. بسم الله يبطل سحر الهندوس للتعطيل بكلمات الكفر. بسم الله يبطل سحر الجن للتعطيل بكلمات الكفر. بسم الله يبطل سحر الجن للتعطيل بكلمات الكفر، يبطل سحر الجن للتعطيل. بسم الله يبطل سحر الهندوس للتعطيل، يبطل سحر الهندوس للتعطيل. بسم الله يبطل سحر الهندوس للتعطيل. بسم الله يبطل سحر المعرض للتعطيل. بسم الله يبطل سحر المعرض، بعزة الله يبطل سحر المعرض، بقدرة الله يبطل سحر المعرض. بسم الله يبطل سحر المعرض، يبطل سحر المعرض. بسم الله يبطل سحر المعرض، بعزة الله يبطل سحر المعرض، بقدرة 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 الله يبطل سحر المعرض. بسم الله يبطل سحر المعرض، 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 بسم الله يبطل سحر المعرض. بعزة الله يبطل سحر المعرض، بقدرة الله يبطل سحر المعرض، بقدرة الله يبطل سحر المعرض للتعطيل. بسم الله يرقيكم من سحر التعطيل، بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور للتعطيل، أرقيكن من كل سحر دفن في القبور للتعطيل. بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور، أرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله يرقيكم من كل سحر للتعطيل دفن في القبور، أرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله أرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور، أرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بعزة الله تعالى أرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور. بسم الله يرقيكم من كل سحر دفن في القبور للتعطيل. بسم الله يبطل سحر التعطيل معقول، يبطل سحر التعطيل معقول. بسم الله يبطل سحر التعطيل مرشوش، بسم الله يبطل سحر التعطيل مرشوش. بسم الله يبطل سحر التعطيل مرشوش، بسم الله يبطل سحر مرشوش للتعطيل، يبطل سحر مرشوش للتعطيل. بسم الله يبطل سحر مرشوش للتعطيل. بسم الله يبطل سحر مرشوش للتعطيل، يبطل سحر مرشوش للتعطيل. بسم الله يبطل سحر مرشوش للتعطيل. بسم الله يبطل سحر مرشوش، يبطل سحر مرشوش للتعطيل. بسم الله يبطل سحر مرشوش، بعزة الله يبطل سحر مرشوش، بقدرة الله يبطل سحر مرشوش، بقدرة الله يبطل سحر مرشوش. بسم الله يبطل سحر مرشوش، يبطل سحر مرشوش، بعزة الله يبطل سحر مرشوش، بقدرة الله يبطل سحر مرشوش. بسم الله يبطل سحر مرشوش، بعزة الله يبطل سحر مرشوش، بقدرة الله يبطل سحر مرشوش. بسم الله بعزة الله وبأمر الله يبطل سحر مرشوش. بسم الله بعزة الله وبأمر الله يبطل سحر مرشوش للتعطيل. بسم الله يبطل سحر التعطيل، يبطل سحر التعطيل. بسم الله يبطل سحر التعطيل، بسم الله يبطل سحر التعطيل، يبطل سحر التعطيل، يبطل سحر التعطيل. بسم الله يبطل سحر التعطيل، بسم الله يبطل سحر التعطيل دفن في القبور. الله أكبر على كل عين معطلة، الله أكبر على كل عين حاسدة، الله أكبر على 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 عين حاسدة. بسم الله تنصب عقدة التعطيل، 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 بسم الله تنصب عقدة التعطيل.
اللهم فجر كل عين معطلة، اللهم فجر كل عين معطلة قوية، اللهم فجر كل عين معطلة، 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 اللهم فجر كل عين معطلة. أذهب الباس رب الناس، اشف وأنت الشافي، لا شافي إلا أنت، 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 لا شافي إلا أنت. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين قديمة معطلة، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين قديمة معطلة، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين معطلة قديمة، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين معطلة قديمة، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين معطلة قديمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعيذكم برب الفلق من شر حاسد إذا حسد، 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 أعيذكم برب الفلق من شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لم يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، حسدا من عند أنفسهم، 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 حسدا من عند أنفسهم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، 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 ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم، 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 ولو شاء الله
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم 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 بسم الله الرحمن الرحيم ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 ما شاء الله على كل عين معطلة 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 ما شاء الله على كل عين عطلت الرزق ما شاء الله على كل عين عطلت النكاح ما شاء الله على كل عين عطلت المال ما شاء الله على كل عين عطلت العمل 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 بسم الله الرحمن الرحيم فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم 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 وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ينسفها ربي نسفا ينسفها ربي نسفا بسم الله تنصب عقدة التعطيل بسم الله تنصب عقدة سحر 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 التعطيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب وإذا سألك عبادي عني فإني قريب وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم بسم الله الرحمن الرحيم أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده بسم الله الرحمن الرحيم فسيكفيكهم الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم أليس الله بكاف عبدا بسم الله الرحمن الرحيم الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم